السلام عليكم. شنو سميتك؟ ابراهيم جناو. اش من دوار كتسكن؟ دوار جوالي. اش من المشكل اللي عندكم هنايا بالضبط اللي كتعانيو منه؟ عندنا واحد المشكل في الضو، هاك ال poteau راه هو كاين لهيه. شي 50 متر من تما لهنا. خاصنا ال poteau يكون واحد ال poteau عندنا الدولة الديور هاد الاربعة الديور. باش نستغلوا، راه الدراري عندنا ما عندناش لا الدولة والو. يعني دابا الدراري عندكم ما كيتفرجوا؟ ما كيتفرجوا ما والو، محرومين من التلفازه، محرومين من الدوش، التلفازه، محرومين من كلشي. التليفون هذا بغينا نشارجيو التليفون، كنمشي عند الناس في الدوار كنشارجيو التليفون عندهم. واللي بغيت نقول لك، درتو شي طلب؟ هي درنا طلب. امتى درتو طلب؟ درنا في 2004. 2004 ولا 2014؟ 2014. 2014. وكاين شي اقبال، كاين شي جواب؟ شنو؟ والو، ما كاين لا حتى شي جواب والو. كنقولوها لهم الجماعة، كنقول لهم اش كاين واش كاين، كيقولوا لنا راه واخا تيقول لنا سميتو تيكون فياض، ما عمرنا شفنا لا فياض لا والو. يعني ما كاين حتى شي حاجة؟ ما كاين حتى شي حاجة والو، راه 5 سنين هادي حنا ما عندناش الضو. وبالنسبة في هاد الاجواء ديال رمضان كتلقاو مشكل ولا شنو؟ اي كاين مشكل. بحالاش؟ كاين العقار، كاين الحناش، كاين ما عندك باش الضو تتفطرا، ما عندك باش الضو تتسحرا، وما عندك الا بغيتي تدواش الانسان. المهم راك عرفتي سميتو. خاصك حنا كنستعملنا الشمع. هو اللي كتستعملوا دابا؟ شحال من مده وانتم كتستعملوا الشمع؟ 5 سنين. 5 سنين وانتم كتستعملوا الشمع. الشمع هو باش خدامين حنا الدراري. واش اللي كتقول دابا من هذا المنبر للمسؤولين؟ كنقول للمسؤولين الله يرحم الوالدين، الى بقينا باش نقضيو الغرض، الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيهم بخير. شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ربي تجمعات في المشاكل اللي داروني لا نستغنى حيانا من الضوء اللي داروني لي المحلات. ودارنا حل الضوء ودارنا طلب المسؤولين كانوا بيجي ما سانش كشام الضوء الماء. ما الجماعة ميت تويتبع من بعدا؟ جنو مغراس. إما نشكن نوسب تعاني من المشكل هذا. كان 4 سنين تقريبا. تعاني من المشاكل. تسكرم كران الطلب، تسكرم. سكر يعني الطلب دفعت ولن وريليات. غير إما الأسرة المحل ما ممكن تعاني المشكل هذا الضوء، يعني ريح جمعات دابا قال الأسباب اللي قام بلا الضوء أصلا. أصلا البنات يقوموا غير مؤخرا هذاك كيكشم الضوء يقوموا هذاك كيكشم الضوء كان البنات يقوموا الصيخو بيجي مش هكا جات لك خصها مش كاين قال ديك جدان الضوء تقريبا 50 متر. اي مقال هذا مقالي وجدي ضويه، اي مقالي غير عن لا دوجي هكاك. يات المسالة يا ضني، يعني كرا الاسباب يا ضني اللي خاني المسؤولات اللي ملي تسكرم الطلب ما كان كون راني السنة كون اللي بصفتكم الساكنة غدوار يتبعوا علينا راني السنة الاعراض، يعني الاعراض اللي خاني الضوء اللي غيماطل. واه سيدي نسلك المهم كون نسكر الطلب اللي نسكن دفعت وراه يفوت. طلبات ما انا قلت تسكر من السنة. حقا اظني ما انا قلت 2100. كاين حقا 14. 2014 ياك. 2014. الصغا كنا نسكر الطلب. الطلب يعني. وري لي والو. إما كاد ما تيني المسؤولين. الطلب الصغنا نو بيجي ما نتقاوى تنشكش نطيتكم. واخا شكرا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الشريف لاباس؟ لاباس حبيبي. اشنو سميتك؟ الحسين. الحسيني اش؟ وخا. اش من دوار كتسكن؟ ولاية بوالي. اش من جماعة؟ جماعة ديال مغرس. بغيناك تكلمنا على المشكل اللي كتعيشوه واللي كتعانيو منه. عندنا الطلب المسؤولين. ايه. يجيب لنا الضوء، ما عندناش. ما عندكمش الضوء؟ ما عندنا الضوء. والضوء كاين او لا بعيد عليكم واش لاش؟ ها هو ها. اييه واش اللي كطلبوا من المسؤولين دابا؟ كنطلبوهم يعطيونا الخشبة ديال الضوء باش تكون قريبه لكم للضيوف. قريبه لنا الضوء. ودرتوا شي طلب؟ درتوا؟ درنا شي طلب ما كاين والو. امتى درتوا الطلب؟ درنا الطلب ما كاين والو. يعني شي عامين. عامين باش درتوا طلب وما كاين حتى شي حاجة. ما كاين والو. وشحال نتوما كتعانيو من هذا المشكل؟ شحال من سنة؟ حنا 5 سنين. 5 سنين نتوما كتعانيو من الشمع. ما عندناش الضوء. وبالنسبة للتلفزيون الا بغيتي تفرجوا؟ والو، ما عندنا التلفازه، ما عندنا الضوء. وبالنسبة لرمضان كيفاش باش كتضوي؟ رمضان تنضوي غير باش بالبوطه ولا الشمع. هادشي باش كتضويو. صافي داكشي اللي كاين. وشحال من دار تقريبا خصها الضو هنا؟ 4 ديور. 4 ديور. 4 ديور خاصهم الضو. وكل دار شحال من واحد كيسكن فيها؟ كل دار كاين اللي عنده 6، كاين اللي عنده 8. 8 ديال النفوس، 8 ديال الاشخاص. 5. هكا. واش اللي كتقول للمسؤولين من هذا المنبر؟ المسؤولين تنطلبهم يعطيونا الخشبة ديال الضو، راه حنا بقينا في الظلام. نطلبوهم يعطيونا الضو، راه ما عندناش، والخشبه قريب لينا. وشحال من سنة هادي، 5 سنين هادي، تنطلبوا والو، ما كاين والو. هكا. وبشحال بعيد عليكم الضو؟ ما بعدنا والو، 50. 50 متر. 50 متر. باش بعيد عليكم الضو. باش بعيدنا الضو 50 متر. شكرا بزاف. تنطلبهم الله تبارك وتعالى سميتو، يحيى الملك، يحيى الملك، يحيى الملك. تنطلبوا المسؤولين يعطيونا الضو، راه احنا في الظلام. شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو سميتك؟ سميتي اسماعيل. اسماعيل اش؟ اسماعيل ولد الحسين. اش من دوار كتسكن؟ دوار ايت بوادي. سي اسماعيل، بغيناك تكلمنا على هذا المشكل اللي كتعانيو منه، اشنا هو بالضبط، باش نحاولوا نسمعوه باش تشرحوا لنا شنو هو. المشكل اللي مهم هو الضوء، هو الكهرباء. كتعانيو منه، ما عندكمش؟ ما عندناش الضوء. واش درتو شي طلب درتو؟ عيد درنا الطلب وشي حاجة ما كاين. وبالنسبة للضوء بشحال بعيد عليكم؟ شي 50 متر تقريبا، هو غير قدام، ها هو. هذا هو ال poteau اللي ودروكا كطلبوا نتوما. المهم عندنا هو الضوء. يقربوا لكم شي poteau. يقربوا شي poteau، راه خاص غير poteau تقريبا غادي تقاد القضيه. وشحال من سنة وانتم كطلبوا هاد؟ شي من 2014 تقريبا. وانتم كطلبوا. وهاد الديور اللي هنا شحال من سنة وهما كيعانيو من هذا المشكل؟ شي تقريبا كاينه شوية المسافه، شي 6 سنين تقريبا. تقريبا. ودرتوا شي طلب وعاود؟ فايت درنا الطلب وشي حاجة ما كاينه. واش اللي كتقول للمسؤولين من هذا المنبر؟ وكنطلبوا حنا بغينا غير الضوء. هذا الشيء هو اللي كاين. هذا الشيء اللي كاين. يعني الوليدات والعائله. دابا المشكل غادي توحل غير مع هاد الشيء ديال السمه، العقارب، الحناشه. موجودين الناس هنا. كتشعل بالشماعه وسميتو هو موجود، هو اللي كاين هنا. يعني دابا انتم كتعانيو من هذا المشكل هذا. بزاف بزاف كاع. يعني الضوء اهم حاجة في اهم الحياه. حاجة عندنا هو الضوء. واش اللي كتقول للمسؤولين من هذا المنبر؟ وكنطلبوا لا سخرهم الله يعني يتعاونوا معكم. يتعاونوا معنا في هذا الشيء ديال الضوء. والجماعة ديال مغرساش اللي جعلها حتى دارت هذا التماطل من هذا الشيء هذا؟ ما يعني عرفت اخويا، ما فهمنا والو في هذاك الشيء. هاد الضوء هو غير حدانا وشي حاجة ما كاين. الضوء حداكم وانتم ما استفدتوش منه. حنا ما استفدنا، ما عرفت علاش. واخا، شكرا.